هاد القصة كاينه في هاد الكتاب اللي كيدوي على l'influence ولا على التاثير. واحد الشركة كانت عندها انتجات واحد le produit، من بعد ما داروا الدراسة ديال السوق وهذا عرفوا ان المنتوج غيمشي مزيان، ولكن هذيك المدة وهما كيديروا la production ما خداوش en considération بان حتى ال marché راه غادي وكيكبر، donc la demande زادت عليهم. الشركة كانت عاد باديه، وباش يديروا équipe اخرى ويفورميوها ويوجدوها غتاخذ وقت، donc يقدر اللي عندهم هذاك الطلب على هذاك المنتوج يلقاو واحد supplier واحد اخر، وبالتالي غادي تضيع عليهم الفرصة. donc كانوا كيقلبوا على شي trick، شي حيله اللي غيستخدموها مع العدد القليل ديال الموظفين اللي عندهم وينتجوا الكميات اللي هما محتاجينها من هذاك ال produit. اشنو دار؟ سؤال بسيط: اشنو غيخصكم باش تقدروا تخدموا حتى les week-ends وتخدموا في الليل extra hours، سوايع زايدين، وتخدموا في داك ال Thanksgiving، دوك الاعياد ديالهم، ما يحبسوش الخدمة؟ هذا السؤال خلى الموظفين كيفكروا كيفاش انهم هذاك الوقت اللي غيمشيو يديروا فيه واحد les tâches اخرين في الدار ومع العائلة ديالهم باش غادي يتريديوه، شنو تقدر الشركة تعطيهم مقابل هذاك الوقت. في نفس الوقت الشركة ضمنت ان الموظفين غادي يعطيو هذاك الوقت وهما راضيين، يعني غادي يكونوا productive، ماشي جالسين بزاف ولا ما عجبهمش الحال. الاجوبة ديالهم كانت بسيطه، شي حاجة اللي تقدر الشركة توفرها بحال ال babysitters، بحال الخدمات ديال wrapping gifts، ديال كتغلف مثلا هذا cadeau كيفاش تتغلفوا بداك ال papier cadeau وداك الشيء، حيت كانوا عندهم اعياد، بحال livraison ديال الماكله، يعني شي طلبات اللي بسيطه. وبهكا الموظفين خدموا à l'aise ومرتاحين حيت كتجيهم الماكله. اللي عنده وليدات صغار راه كاينين les nounous موفراهم الشركه، اللي باغي وقت باش يصايب هذوك les cadeaux، ديك la déco ديال الاعياد ديالهم الشركة موفراها. donc قدروا انهم يخليو الموظفين يخدموا extra hours وهما راضيين، وفي نفس الوقت يلبيو هذوك الطلبات اللي عليهم كثيرة بلا ما يخسروا هذيك الفرصة اللي جاتهم في السوق. donc هذا السؤال هذا ديال what it takes to، اشنو غيخصني باش، اشنو غيلزمني باش ندير كذا او كذا، هذا السؤال الكاتب وجهنا اننا نستعملوه حتى مع راسنا، في التفاوض مع راسك، باش تسالي ولا تحقق هذوك الاهداف ديالك ولا دير دوك ال tasks ولا les tâches اللي عندك. كطرحوا على راسك، تقول شنو غيخصني باش انا نكمل هذه الخدمة من هنا لليل par exemple ولا من هنا للصباح، اشنو غيخصني؟ عقلك غيعطيك الاجابات الصريحة والواضحه، وغالبا غتكون شي حاجة اللي بسيطه، يعني مثلا خصني نحيد عليا شي حاجة خصني نديرها برا باش نقدر انني نجلس العشية كاملة في الدار، ولا نقضي شي غرض اخر باش نحيدو عليا في راسي ما يبقاش مشوش عليا. يعني كيعطيك واحد الاجابات اللي فاش كتطبقهم كتعاون راسك انك تكون productive وتنجز اكثر ودير هذاك الشيء اللي باغي ديرو. كاينين بزاف ديال الاسئلة اخرين اللي بصح كيفتحوا الافاق لشي اجوبه ما يمكنش تكون فكرتي فيهم الا ما تطرحش عليك السؤال ولا طرحتي سؤال على راسك. ولكن باش ما نطولش عليكم نخليهم الفيديوهات اخرى. bye.